لسه في صغير. شنو؟ تشوف في حمل. و normal؟ شنو؟ Bébé normal. Y a ton frère qui arrête pas d'appeler. الو. Oui سي. اسمع، سارة عملت جلسة وقت خديجة بعثت لنا عاد المنافس تحب على الحاضر. Qu'est-ce qu'il voulait, ton frère؟ Ils veulent que je rentre. تحب تمرمدني انا في عمري هذا في المحاكم؟ الحكاية هذه يلزمها تقف. خلي عندك العشية هذيك. ما عادش عندي جهد، طفل مهبول ياسر. مش مهبول أمي. يزي يوسف، يوسف عاش ولدي يزي. امشي اقلب وجهك لفرنسا نتاعك تنرى به انا يوسف. ما نجمش. Je fais des efforts صح، قاعد نعمل معاه في اللي عليا واكثر، وبالرسمي نحبه يتحسن. مش صحيح لطفي، انت يوسف تحبه يطلع كيفك. شي وشي بقى دير الهم في الشبكة، شي طيح وشي بقى ولا تبقى مرمي في وسط الزنقة وقلبك فيه الحرقة. يوسف يزي. بيناتي انا ويوسف فما حاجة تخلقت. لطفي man ماكش فايق بروحك قاعد تهلك فيه هكا. خريت فيه راك يا لطفي، قداش نقعد نلم في الخرا نتاعك انا. Sophie s'il te plaît. Laisse-moi, je te dis. عرفت تعمل فيا هكا؟ شو عملت لك انا؟ سيبني. عرفت تعمل فيا هكا؟ تعرف بالعافية اغزرني كي نحكي معاك، اغزرني كي نحكي معاك. شوية بشوية بشوية. Stop.